سترتقي بنفسك حين تدرك بأنك شخص مهم، ولست بحاجة أبدا لآراء غيرك حتى تثبت ذلك. حين تؤمن أنك وحدك، جمهورك الذي يصفق لك وقت الفرح والنجاح، وأنك وحدك من تواسي نفسك عند الحزن والتعثر. حين تؤمن أنك طبيب روحك ودواؤها، وبأنك لن تحتاج لغيرك بقدر احتياجك لدقائق تجلس فيها مع نفسك حتى تتقدم أسرع نحو ما تريد. سترتقي بنفسك حين تتوقف عن إحصاء من يهتمون بك ومن لا يفعلون، حين تتوقف عن عتاب من لم يبادر بالسؤال بعد غياب، حين تتوقف عن الاهتمام بمعرفة من فرح لفرحك ومن حزين لحزنك ومن لم يكترث، حين تتوقف عن عد الأصدقاء ومراقبة من سقط منهم، حين تتوقف عن انتظار أي شيء من الأقرباء، وحين تدرك أن نجاحك الذي يعتمد على أحد ليس سوى ظل لنجاح، سترتقي بنفسك حين تتعالى عن كل هذا وترى نفسك الأجدر بكل شيء بكل الوقت، بأن تكون سندك وقوتك وعزيمتك وصديقك، بأن تسعى لنفسك لسعادتك وحياتك فقط، بأن ترد على الجميع بأفعالك لا بكلماتك، بأن تكون ابتسامتك هي المعلومة الوحيدة التي يملكها الجميع عنك. حينها سيهدرون وقتهم بمراقبتك من بعيد، سيتمنون سقوطك فشلك، وحين ترد بأفعالك بثقتك بنفسك بسعادتك برضاك وابتسامتك، سيعودون للتقرب منك من جديد، ويحاولون بأي طريقة لفت نظرك سيعلو تصفيقهم لك، لعلك تعود، لعلك تلتفت، لكنك حينها ستكون قد ارتقيت بنفسك، ولم تعد عيناك ترى سوى القمة.